ما رفعوش مطالب سياسيه، ما رفعوش شعارات سياسيه، ما طلبوش باي مطلب سياسي، سواء ان هم عايزين لائحه طلابيه بتعبر عنهم وبتمثلهم هم كطلاب. وبعد ما قعدوا يكتبوها 6 شهور، وبعد ما وعدهم رئيس الجامعه ان هو هيتناقش معاهم في اللائحه دي، فوجئوا بان هو فصل 32 طالب. اسباب الفصل غير منطقيه، طبعا بيعاقبهم على كلام بيتكتب على الفيسبوك، طبعا دي تهم غير قانونيه بالمره. بيعاقبهم على ان هم نزلوا وقالوا احنا في مظاهره احنا عايزين لائحه طلابيه بتمثلنا وبتعبر عنا. كل اسباب الفصل غير منطقيه، في هجمه واسعه بتشنها السلطه على الحركه الطلابيه، سواء كانوا الطلاب بيطالبوا بمطالب سياسيه او بيطالبوا بمطالب تعليميه بحته في حقهم في تعليم كويس او لائحه طلابيه كويسه. فاحنا من هنا من مركز هشام مبارك بنحاول بكل قوه ان احنا ندافع عن حق الطلاب في التعبير عن رايهم، حقهم في المطالبه بحقوقهم داخل الجامعات وخارجها. وطبعا مش هنزهق من ان احنا نطالب بهذه الحقوق، وان احنا ندعم الطلاب في كل حقوقهم دي. قانونيا بنحاول نشتغل مع الطلبه وبنرفع قضايا بحيث ان هم يرجعوا جامعاتهم في القريب العاجل، وده ان شاء الله هيحصل، لان اسباب الفصل كلها اسباب غير منطقيه وغير معقوله وغير قانونيه. فان شاء الله هيرجعوا قريب. طبعا بس معلومه على السريع انه من اول الدراسه ما بدات لحد النهارده تم فصل اكثر من 300 طالب، سواء من جامعه القاهره او الجامعه البريطانيه او جامعه الاسكندريه او من جامعات مختلفه. تم اعتقال اكثر من 4000 طالب.